أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يوفي حقه المجتهدون، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل معدود ولا وقت ممدود. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بمحاسبة النفس والعمل والنشاط، لأن الله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الإخوة المؤمنون، السنة الميلادية الجارية تكاد تنتهي، وتبتدئ بإذن الله عز وجل السنة الميلادية الجديدة بعد قدم. هذه السنة الميلادية وهذا التقويم الميلادي أحد التقاويم المعروفة المشهورة في عالمنا المعاصر. هذا التقويم ينتمي إلى سيدنا عيسى ابن مريم عليه الصلاة والسلام وإلى ميلاده. وهذا التقويم أيضا يعرف بالتقويم الغرغوري نسبة إلى المسيحي الثالث عشر غريغورس، الذي بدل التقويم اليوناني إلى التقويم المسيحي. وفي السنة الميلادية تدور الأرض دورة كاملة حول الشمس، وبالنسبة إلى ذلك استعمل الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم
الإفراد والتثنية والجمع. قال تعالى: رب المشرق والمغرب، رب المشرقين ورب المغربين، رب المشارق ورب المغارب. وقال تعالى: والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. أيها الإخوة المؤمنون، إن نعم الله عز وجل على الإنسان كثيرة لا تحصى، ولا يمكن لبشر أن يدرك هذه النعم على حقيقتها. وهذه النعم لها أصول وفروع. ومن أصول النعم الإيمان بالله عز وجل، والعمل الصالح، والعلم النافع، وصحة البدن، وسلامة الجسم. وأما من فروع النعم فالكثرة الكاثرة في الجسم والمال والعلم، والمحافظة على العبادات النافلة. ومن أجل النعم وأغلى النعم وأثمن النعم الوقت والزمان. لا شك أن الوقت هو الحياة، والوقت هو أثمن من الذهب والفضة، والوقت أغلى من الدولارات والريالات. وقد أقسم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بالشمس والقمر والليل والنهار والفجر والعصر. وجعل الله سبحانه وتعالى الصلوات الخمس كتابا موقوتا، أي في أوقات معينة وفي ساعات محددة. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم أحفظ الناس لوقته، فكانت حياته كلها عبادة لله عز وجل. وقد غرس النبي صلى الله عليه وسلم قيمة الوقت في قلوب الصحابة رضي الله عنهم، فكانوا أكثر الناس حرصا على حفظ الوقت. وقد قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. أيها الإخوة المؤمنون، هذه الحياة من المهد إلى اللهد، هذه الحياة من ساعة الميلاد إلى ساعة الوفاة، هذه الحياة من صرخة الوضع إلى النزعة أو إلى الوفاة، كلها أمانة لله عز وجل. هذه الحياة هي كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. وأعظم الجرائم التي نرتكبها في هذه الساعات وفي هذه الحياة هي إضاعة الوقت في أمور فارغة. ذلك لأن سلفنا الصالح إنهم قد اغتنموا هذه الأوقات وهذه الحياة، وحذرنا من التسويف ومن الإهمال ومن إبطال الوقت ومن قضاء الوقت بأمور لا يعنية. وقالوا سين وسوف من جنود إبليس. وقالوا فيما قالوا من كان يومه كأمسه فهو مغبون، ومن كان يومه شرا من أمسه فهو ملعون. وقال الحسن البصري رحمه الله: كل يوم ينشق الفجر فينادي ذلك اليوم: أيها الإنسان أنا شيء جديد وعلى عملك شهيد، فإذا مضيت فلن أعود إلى يوم القيامة أبدا. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. أيها الإخوة المؤمنون، هذه نهاية السنة الميلادية، هذه مناسبة محاسبة الوقت. فإذا لم تكن محاسبتنا كل يوم، لم تكن محاسبتنا كل ليلة، لم تكن محاسبتنا كل أسبوع كل شهر، فلتكن محاسبتنا في نهاية العام وفي نهاية السنة. ذلك لأن العاقل من حاسب نفسه فيما ربح وفيما خسر وفيما قدم وفيما أخر. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. والشيء المهم
بالأمور اللایعنية أو بالمناسبات غير شرعية أو بطقوس جائرة وبتقاليد مجحفة، فلا بد من الاجتناب من هذه التقاليد والرسوم ومن هذه الطقوس الجائرة. ذلك لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. فما أجدرنا أيها الإخوة المؤمنون إلى أن نعود إلى نظام حياتنا اليومي، وأن نستغل أوقاتنا صباح مساء ليل نهار فيما يرضي الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. ذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قائم أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم